تفضلي مدام، خمسي مع الرجال. اكي كي راكم هي؟ مرحبا بك. اخباركم هي؟ مرحبا بك. اكي به بتيه هبا هيري اوكي مني ما تيهاموني. صرعتني. ماني دو اسمح لي كي يكون فرحانة نغنيه. يا الجزائر. عجبني الحالة. السلام عليكم. اكي راني غلطه في البروتوكول. معليش مدام. نقدم لك اولاد بلادي، مدام بازمتي. تشرفين مدام، السلام عليكم. موتو مسالة. صحيت صحيت، تشرفين. تيكا مسالة. خويا ça va؟ لاباس الحمد لله. موتان. السلام برياني. عليكم، صحيت ça va. تندوري روتي. يا صاحبي ما حبوش يخلصوا هذا. سلام سعيد خويا، ça va؟ ملي جات وهي تغني. السلام عليكم. جماعة البريك، السلام عليكم. تحيا الجزائر. قدم لك قال يدخلوا في الصف، واش ما راكم؟ تشرفيني. لاباس؟ لا، لا، جاكم الصف. إيه. سقم شو راك. بدك صحيت. زايد؟ راكم ايه؟ كفاح. اخباركم ايه؟ لاباس. لاباس ايه؟ الشنوي خلوي، مرحبا زعيم. صحيت صحيت. الله يعطيك الصحة. إيه. برافو. اصبر اصبر، ما برافو. تحمش بزاف. يا قالوا الهندي اللي وقفت لنا في البريكس، إيه با عينيك راهي جات حتى لهنا، ودرك انا نخمم est-ce que ندخل البريكس ولا ما ندخلش، كيما نحب انايا. انت زعيم. خلاص. انت زعيم. جانيتو. مانينا. جوزي جوزي، تفضلي مدام، دار دارك. اكي به. بصح واش بيها؟ راهي غير تخمس. كبر موتو مسألة. جبت معايا بابور ماروتي. وجاك خير مدام، وجاك خير. حتى هي قلب تبق هر هر. انت زعيمه وسيد رجالي. يعطيك الصحة مدام. بالعقل على يعطيك الصحة. يديه. أي. اكي هيتي هباتي. هاي لو كان نهار. اسمح لي، حبيت نسقسيك، جيب لنا هذاك ابراهيم الباني جايبها قبلنا. إيه، عرفت هذاك تاع خراط. هو. هذاك تاعنا، شبيك؟ يبان خويا وماشي صاحبي.